السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم البنات غندير معكم التطبيق ديال هاد البلاقيه هادي اللي كتجي راقية في المنظر ديالها. بالنسبة للبنات اللي بغاو يديروا ملاقيه بالالوان، كنصحكم بهاد الملاقيه هادي، سهلة وسريعة دغيا تقدري توجدي بها قفطانك. مثلا يكون عندك شي ثوب لونه ما عاطيش نظره مزيان وكذا، كنصحك بهاد الملاقيه هادي، كتعطي واحد الاضاءة وواحد النظرة زوينة الجلابه او القفطان ديالك. يلا البنات ندوزو للطريقة على بركة الله. اول حاجة البنات هنا كنديرو بناء الغرز، هاد الدرس ديال بناء الغرز راه سبق لي ودرتو معاكم، راه كاين على الصفحة. بالنسبة للبنات اللي غيشوفوا الفيديو على الصفحة، وكاين على القناة بالنسبة للبنات اللي غادي يشوفوا الفيديو على القناة. باش ما نطولش عليكم البنات، انا غادي نكمل بناء الغرز ديالي وعاد نرجع معكم باش نوريكم الدرس ديال اليوم او التطبيق ديال الطريس ديال اليوم. صافي، كتبقاو مرة ديروا غرزه لهاد الشيء، مرة لهاد الشيء، حتى كتكملوا العدد المطلوب. انا نكمل ونرجع معكم. ها نتوما البنات، من بعد ما كملت 6 ديال الغرز ديالي اللي انا حاشي بهم، نحسبهم معكم: 1 2 3 4 5 6، 6 ديال الغرزات. دابا غادي نجي ندير غرزه في الثوب، وغادي نجي هنا ندير غرزه، نولي نضرب في الثوب، وغادي نرجع هنا البنات. منين غنرجع غادي نزيد واحد الغريزة هنايا، حيت بناء الغرز كيداروا بعدد زوجي، ما يمكنش ديريه بفردي. وانا حاشي هنا يكون عندي 7 الغريزات باش نتحصل على كوزه اللي انا باغا. غادي نجي هنا ما بين الغرزه اللي في الثوب وما بين هاد الغريزة هادي، وغادي ندير واحد الغرزه الاولى هادي الثانية، وهذه الثالثة. صافي، هنا البنات حسيت بان الفلاش ما كتبانش لكم الصورة واضحة فحيدته. كديروا الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، الرابعة ما كتخدموهاش، كتمشيو مباشرة للخامسه. كتخدموا الغرزه هنا في هذا الجانب هذا حتى هو كيكونوا 3 الغرز، هادي الثالثة. صافي، هنا عندي 1 2 3، حتى هنا 1 2 3. غنضرب في الثوب وغنتم راجعه نخدم الغرزه الاولى بحال هكذا، ونخدم الغرزه الثانية. من نوصل داك الخويط غنعمر بجوج غريزات، الاولى هذه الثانية، وغادي نخدم الغرز اللي بقاو ليا من الجهة الاخرى. هذه الاولى، هذه الثانية، وهذه هنا الثالثة. نثبت الثوب ديالي. صافي، هنا كنجي ندير غرزه في الثوب ونتم راجعه. منين غادي نرجع نخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الثالثة ما غاديش نخدمها، غادي نقص للرابعه. والخامسة ما غاديش نخدمها، غنقز للسادسه وغادي نخدم الغرزه الاخيرة. نضرب الثوب وانتم راجعه نخدم الغرزه الاولى. هاد الخويطه ندير فيه جوج، هذه الاولى وهذه الثانية. حتى هاد الخويطه ندير فيه جوج، هذه الاولى وهذه الثانية. وغادي نكمل هنايا جوج غريزات. ونرجع في هاد الغريزات هنا، هذه الاولى، الثانية ما نخدمهاش، غادي نخدم الثالثة والرابعة والخامسة. السادسة ما نخدمهاش، غادي نخدم هذه الاخرى ونضرب ثاني في الثوب ونتم راجعه. هاد الخويط غندير فيه جوج غريزات، هذه الاولى وهذه الثانية. وغادي نخدم هاد جوج غرز اللي عندي في الوسط، وهذا غادي نعمرو حتى هو بجوج غريزات. صافي، ونخدم الغرزه الاخيرة، نضرب في الثوب ونخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، وغادي نقز هادي وغنخدم هادي اللي تبعها، وغادي نخدم جوج غرز في الوسط. لا ماشي جوج، غنخدم غير غرزه، انا راني غلطت. نخدم غرزه في الوسط واللي تابعها غادي نقزها، هانتوما البنات غادي نقز هاد الغرزه هادي وغادي نخدم هادي. صافي، نخدم هاد الغرزه هادي نضرب غرزه في الثوب وغادي نتم راجعه. غنخدم الغرزه الاولى، هاد الخويط غندير فيه جوج غريزات، هذه الاولى هذه الثانية، وغادي نزيد حتى هذا جوج غريزات، هذه الثانية، غادي نزيد هاد جوج غرز الاخيرة. نضرب في الثوب ونرجع نخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الثالثة، الرابعة غنقزها وغادي نخدم كذلك ثلاثة اللي من هاد الجهة هادي، جوج، ثلاثة. نجي ثاني نضرب في الثوب ونرجع، واحد، جوج، واحد، جوج، واحد، جوج، ثلاثة. نضرب ثاني في الثوب ونتم راجع الغرزة الأولى، الغرزة الثانية. هنا البنات نتوما بدلوا الخيط، انا حيت التطبيق داكشي باش ما يبدلش. الغرزة الأولى والغرزة الثانية، الثالثة ما نخدمهاش، غادي نقص لهادي. صافي، وهذه كذلك ما نخدمهاش، غنقز لهادي باش نحل الكوزه ديالي. هنا انا غنبدل الخيط ما تشنتف. ها نتوما البنات الكوزه بقات كتبان. هنا الكوزه عندنا واحد فيها واحد جوج ثلاثة، ثلاثة د العوينات. هنا واحد جوج ثلاثة، ثلاثة د العوينات، وهنا كنسدوها بثلاثة، واحد جوج ثلاثة. صافي كتكون هنا دايرة بثلاثة من كل خط. هنا صافي كملنا هاد العوينة هادي، ها هي هنا فين سديناها، والعين اللي سدينا بها هاد العوينة هادي كنبداو نحلو فيها عين اخرى. هانتوما انا غندير خيط اخر جديد ونرجع معكم. صافي هنا البنات درت خيط اخر جديد ونرجع نكمل معكم. كنخدم الغرزه الاولى، هاد الخويط هذا كنعمرو بجوج غريزات. المهم نفس الطريقة اللي درت في البداية ديال الكوزه الاولى كندير هنايا. غترجعوا للبداية ديال الفيديو وغادي تكملوا نفس الطريقة. انا نزيد معكم واحد شوية. كتضربوا في الثوب ثم راجعين الغرزه الاولى. هنا الغرزه الثانية ما كنخدمهاش، كنخدم الثالثة، كنخدم هذه اللي في الوسط، وهذه اللي تابعها. كنقز هاد العوينة كنخدم هذه الاخيرة. نضرب في الثوب ونولي نرجع هاد العوينة ندير فيها جوج غريزات، وغادي نمشي كنوصل لهداك الخيط اللي نقصت به العين كنعمرو بجوج غريزات. نضرب ثاني في الثوب، نخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الثالثة ما كنخدمهاش كنقص للرابعه، وهذه ما كنخدمهاش كنقص لهذه. وكنخدم الاخيرة. نضرب في الثوب ونتم راجعه نخدم الغرزه الاولى. دابا البنات غنبدا ننقص، نخدم الغرزه هذه وهذه الثانية، حتى هذه ندير فيها الاولى وهذه الثانية. هنا البنات راه كنسد الكوزه، غادي نرجع. لاحظوا معايا انا كنحل العين ملي كنكون جاية، وكنعمرها او كنسدها ملي كنكون غاده. غتحافظوا على نفس الاتجاه اللي حليتو به العين هو اللي كتكملوا به. خدمت الغرزه الاولى، الثانية، هذه الثالثة. الرابعة ما كنخدمهاش، كنخدم الخامسة. نخدم هاد ثلاثة الغرز اللي بقاو عندي في الاخير. نولي تاني نضرب في الثوب ونرجع نخدم الاولى، الثانية، الخويط نعمرو بجوج باش كنسد الكوزه ديالي. صافي وكنخدم ثلاثة الغرز اللي بقاو عندي من الجهة الاخرى. ونضرب في الثوب ونرجع كذلك ونبدا نحل الكوزه. ها نتوما البنات كنظن بانه دابا راه بانت وضحت، شوفوا معايا. ها هي كوزه هنايا، كوزه هادي عاوتاني كنعاودو نفس الطريقة، كنجيو لهنا، يعني عندنا هنا وحده ملي كنكونوا جايين كنقزو هادي، كنخدموا الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة ما كنخدموهاش، كندوزو الرابعة كنقزو هادي ونخدمو هادي باش نحلو ال V مرة اخرى. باش تعرفوا رجعوا للبداية ديال الفيديو في هذا الجزء هنايا وغادي تفهموا. انا غادي نكمل واحد الجزء ونرجع نوريكم طريقه التزيين كيفاش. ها نتوما البنات من بعد ما كتخدموا الخدمة ديالكم كتجي على هذا الشكل هذا، كيكونوا كوزات صغار. شوفوا كوزات صغار حدا بعضياتهم طالعين. دابا غادي ندوزو للطريقة ديال الزواق. خديت هنا الحرير برمتو على 4، وبرامه كتكون برامه خفيفة. شوفوا البنات باش كتبقى فيه داك اللمعة، ما كيكونش مبروم بزاف بحال الحرير اللي كتخدموا به الراندا، يعني كتكون البرامه ديالو ناقصه واحد شوية. غنجي هنا غادي نثبتو في الحافة ديال الثوب. ها هو البنات ملي كتثبتوه في الثوب كتجيو بحال هكذا، كتدخلوا هنا في الراس ديالها، كتجيو الجهة المقابلة كتدخلوا وكتخرجوا في العكس، هنا العكس ديالها. صافي. من بعد ثاني كتجيو كتدخلوا في الجهة المقابلة، كتجيو تخرجوا من هنا. تجيو تاني هنايا كتدخلوا في الجهة المقابلة ديالها بحال هكذا، وتخرجوا من هاد البلاصة هادي. وكتدخلوا تاني من هاد البلاصة، كتخرجوا من تحت، شفتي، وكتطلعوا من الوسط. كتطلعوا من الوسط هنا البنات، كتحاولوا ديروا واحد الغرزه ديال الراندا، تشوفوا معايا هكذا واحد الغريزة ديال الراندا بهذا الشكل. ملي كديروا غرزه ديال الراندا كترجعوا تدخلوها في الوسط. هاي انا راه ما بايناش بحال، المهم نكمل ونعاود نوريكم. صافي هنا على حسب الالوان، انا عندي 3 د الالوان، غندير هذه بالاصفر وهذه بالموف وهذه الاصفر موف برتقالي. اذا غنقص لهنا، نخرج الخيط من هنا، وغادي نعاود نفس الطريقة. كندخل من هذه النقطة، كنخرج من هذيك اللي en face معاها، ونجي تاني ندخل من هنا ونخرج هذه اللي حداها. كنمشي لهذيك اللي مقابله ديالها وكنخرج هذه اللي حدا داك اللي منين طلعت الخيط. كنمشي للجهة المقابلة منين طلعت الخيط، كندخل ونخرج من هذيك اللي حدا اللي طلعت منها الخيط، وكنجي تاني ملي كنطلعها من هنا خصني نهبطها من هاد البلاصة ونطلعها من الوسط. صافي. ملي كتطلعيها من الوسط كتشدي بحال هكذا هنا، كتحاولي ديري غرزه ديال الراندا في هاد الخيوطه، صافي. ملي كديري غرزه ديال الراندا كتدخليها وتحسبي فين غتطلعي الثانية. عندي هذه الاولى، هذه الاولى، الثانية، الثالثة. اذا غنطلع هنا هاي الثانية طرزتها. صافي. وغادي نجي هنايا غادي نعاود نفس الطريقة وغادي نكمل. في نفس البلاصة. صافي كتكملوا بحال هكا البنات. المهم نتوما كتكملوا كلشي الرنده ديالكم كاملة بنفس اللون، غترجعوا غديروا لون اخر، غندير لون اخر في الخيط ونرجع معكم. ها هو البنات درت الموف نفس الطريقة، ما كنبرموش بزاف، وكنجي تاني هنا للحافه ديال الثوب كندير عفوا كندير واحد الغريزة تما، ونجي نطلعها من حدا هادي، من هاد العين هادي نطلع منها، وغادي نعاود نفس الطريقة، غادي ندخل نخرج بحال هكذا، كنمشي المقابلة معاها وندخل ونخرج بحال هكذا، كنمشي الجهة المقابلة معاها بحال هكذا. المهم البنات كتستمروا بهذه الطريقة هذه. عند اخر غرزه كندخل وكنخرج من الوسط. صافي منين كنخرج من الوسط كنجي لهنا لهاد البلاصة، كنهز هاد الخويطات، ندخل البره تحت الخويطات وكندير واحد الغرزه ديال الرانده. صافي ملي كندير الغرزه ديال الرانده كندخل في الوسط نخرج مع ديك العوينة فين غادي نغلف او الكوزه اللي غادي نغلفها وراها. بحال هكذا، وغادي نكمل التغلاف. المهم كتبقاو تغلفوا هكا العوينات اللي مقابلين مع بعضياتهم. الاخرى كتخرجوها من الوسط باش كديروا هذاك غريزة ديال الرانده بحال هكذا، كتعاودوا تدخلوا في الوسط. صافي البنات كتكملوا بهذا الشكل هذا. كتجيب انا غنجيب هذا الخيط هذا حتى هو برتقالي بنفس الطريقة، غادي نشدو في الثوب من التحت ونغلف هادي ونغلف هادي ونرجع نوريكم الشكل النهائي كيفاش كيجي.